والتسديدة وجول. الهدف الأول في المباراة. خطأ فادح من عبد الرحمن، خطأ واحد قاتل من حارس المرمى الذي يمنع عليه الخطأ. وكرة بتسديدة، شوف أغمض عينيه عبد المولى الغروس، هو الذي استطاع أن يسجل هدف. طبعا الحواصلي أغمض عينيه. عبد المولى الغروس يعني في الكرة المفاجئة، في الكرة أكادير. التعادل يا تيلان، التعادل بامتياز. القناوي هو الذي يعادل الكفة، عمل رائع. وسفيان بوفتيني المدافع ناوي ساهم في التعادل. الحسنية تدرك التعادل في منتصف الشوط الثاني. من يدافع؟ التعادل، نعم. هذا هو الخطأ في المراقبة والمتابعة. الكرة الأولى، هذا التحضير الثاني، وبسهولة الكرة تأتي إلى الشباك. فوزي عبد الغاني تحرك جميل في هذا الشوط الثاني. وسفيان بوفتيني المدافع ينوب عن الجميع ويعادل الكفة. مع فوزي عبد الغاني. فوزي يلعب كرة بالراس، الثانية كشاني، الكشاني يا على الهدف. في اعتقادي هل هو القناوي؟ تسديدة على الطائر في منتهى الروعة. واو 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 للكرة. ما هوش القناوي، مش القناوي من سدد الكرة في الشباك. هل هو يحيى جبران؟ خلينا نشوف رقمك. هدف ثانية حسنية أكادير بطريقة طاولة على المات. حسابات المات، حسابات الرياضيات في مهب الريح. ياسين الرامي ينال بطاقة صفراء على نزع القميص، ولكن هدف في منتهى الروعة. هدف في منتهى الروعة فعلا.